طبعا اعتقد كده الموضوع قرب اكتر وفهمنا اكتر ايه موضوع الاكسده او كصديد او زي ما حضرتك شبيته الجير اللي على الاسنان اللي بيزال من على الشعر. هو بس السؤال المفروض ان انا كامراه اعمل هذه العمليه كم مره؟ هل ليها مثلا كورس معين؟ المفروض اساسا في متابعه معانا كل 6 شهور. على اساس تيجي طبعا بيتم طبعا الكشف عليها كامل بالنسبه للشعر كامل كله. بنشوف لو في اي حاجه في الشعرايه بنتعامل معاها بصوره طبعا اهدى من طبعا اللي احنا شفناها ديت. الموضوع بيبقى فيه اعتناء كامل ومتابعه بيبقى شيء كويس على اساس ان ما فيش فيه ضرر تاني او ممكن حاجه تحصل تاني. وفاهمين احنا يعني ايه اللي فينا على اساس ان احنا نقدر نعالج. يعني نقدر نقول ان احنا لما بنعمل العمليه دي بعد كده الشعر بيرجع تاني لطبيعته الاولى، فابتدي اتعامل معاه بحرص، اتفادى بقى كل الغلطات السابقه اللي كنت بعملها في شعري، واحاول ان انا ابتدي اتعامل معاه بطريقه افضل. لو كنت بعمله سشوار كتير، بتعرض لصبغات كتير، كل الحاجات دي تبتدي تقل، ان انا كده ابقى كني برجع شعري لطبيعته الاولى. صح كده؟ محافظه عليه ومع الفهم، يعني احنا اول ما بنتعامل معاه احنا مش فاهمين اي حاجه وما كناش عارفين اي حاجه. يعني ده قرار ان انا لما اعمل كده انا خدت قرار خلاص ان انا هبتدي احافظ على شعري بالعنايه او اعتني بيه. طيب احنا دلوقتي بنشوف كريمات كتير وبنشوف برودكتس قد كده، من سيروم لكريمات لزيوت للشعر، وناس كتيره تقول لا بلاش الزيت حطوا كريم، وناس تقول بلاش الكريم. فاحنا احترنا ومش عارفين ايه اللي المفروض نحطه على شعرنا سواء كان للعنايه للمعان للحمايه حتى، او حتى ساعات بيبقى في دلوقتي انواع سيروم بتبقى زي كوت، زي طبقه واقيه من السشوار او السخونه. فواحده زي كده كل شويه تعمل شعرها مثلا عشان الشغل، تعمل ايه عشان تعتني بشعرها؟ يعني المفروض طبعا ست العمليه اكتر، او واحده بتشتغل كل يوم، المراه العامله يعني. بالنسبه لها طبعا هنتكلم في هنقنن الموضوع شويه او هنرتبه شويه على اساس ان احنا يعني كل يوم هنعمل استشوار كده، لا نهدي الموضوع على اساس يبقى بشكل متكامل، يعني على اساس ان احنا ما نجهدش الشعرايه في بدايه العلاج. احنا بنتكلم كده يعني يتعمل مره في الاسبوع او مرتين في الاسبوع مثلا استشوار، ده ممكن مثلاً. على اساس ان بيبقى فيها طبعا اعتناء اكتر وبيبقى فيها يعني رحمه شويه للشعرايه. تمام. غسيل الشعرايه بنتكلم ده برضه احنا بنتكلم في مرحله بعد العلاج، بعد ازاله الاكسده على اساس ان احنا يعني الشعرايه بتبقى بيور معانا، هنقدر نتعامل معاها باسلوب طبعا يعني باسلوب واضح. انساني اسلوب انساني. غسيل الشعرايه احنا اتكلمنا على اساس اللي هو طبعا يعني نقول اللي احنا بنحط شامبو الاول على الشعرايه، على اساس ان احنا طبعا نتجنب طبعا عمليه الاتربه والكلام كله بينزل في الشامبو، بينزل بيبقى سهل. لو حضرتك قلت لنا الموضوع ده وانا حابه تاني نعيده تاني لمشاهداتنا لو ما حدش لحقه في التقرير، ان لما نيجي نغسل شعرنا احنا معتادين احنا بنحط دايما الميه الاول وبعدين الشامبو. لا، نحط الشامبو الاول وبعدين بعد كده بنحط الميه علشان ينزل الاتربه او اي حاجه في الشامبو الاول. الميه بتخلي الحاجات دي تمسك على الشعريه، صح؟ اكيد. على اساس ان هي تحت يعني حط الميه على طول بالنسبه للشعريه، وفي لسه فيها نسبه من الاكسده طبعا دي بتضر اكتر. فاحنا بنتكلم دلوقتي في غسيل الشعر، هنوظفه دلوقتي او هننظمه. ايوه. بكل 3 ايام.